المؤسسة الوطنية للطيران ONAC. خدمت حتى 2003، 2003 شونجيت الخدمة تاعي، نولو le même مؤسسة كيما نقولو. 2006 بديت chauffeur l'entreprise ثاني في l'ONAC حتى 2011. 2012 تلاقيت الشيخ تاعنا، تلاقيتو في ال bureau main d'œuvre، وكنت خدام ثاني في المؤسسة هذه. راني هكا صدفة هضرنا، قال لي نديرو formation من الناس. انا déjà كانت باغي نتعلم، رحت parce que ال centre هاني تاع l'ISTO، دخلت عندهم بروبوزيت عليهم هكا، قال لك تما soudeur homologué عندك تقرا 45 jours. ما دخلتنيش في الراس، دوك 45 يوم تخلص 8 ملايين، واش راح تعلم فيهم؟ نهار تلاقيت شي بروبوزا ليا، جيت عندكم تسمى السانتيفا، سقسيت، نهار اللي بروبوزيتو عليه بلي كاين 3 mois formation، خممت وكنت خدام، بطلت وجيت دخلت معاكم formation، والحمد لله parce que ميزت. كنت نخدم في شركة ال consommation تاع ال matériel اللي خسرناه، الحمد لله زعما خرجتنا في الشيء اللي كنا نحوسو عليه. ونشكركم كاعيتك وكاع الطاقم كيما نقولوا تاع centre نادياز ولا général كاع. بارك الله فيك. شكرا شكرا. كي كنت تخدم meuleur.